بونجور تو الموند، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته في فيديو جديد. قبل أن نبدأ أدعوكم للاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس والإعجاب بهذا الفيديو إن أعجبكم. هذا الفيديو يتمحور حول خريطة ذهنية للبرنامج سنة رابعة متوسط في مادة اللغة الفرنسية. أعتقد أنه سيفيدكم كثيرا. على بركة الله نبدأ. Le premier projet فيه 3 séquences. La première qui autour les paysages d'Algérie. نشوفوا القصبة، نشوفوا صحراء notre pays، نشوفوا كثير من الأماكن الجميلة. les paysages يعني المناظر، ويكون النمط أو le type de texte descriptif يعني وصفي. أما بالسيكونس numéro 2 يحكي على l'histoire de ce pays من المجاهدين والشهداء كمال فاطمة زومر إلى آخره، ويكون ناراتيف bien sûr. راح يحكي في التخوصية سيكونس يحكي على la culture بصفة عامة عفوا، من الزرابي مثلا، أكل الجزائر، زخرفات، الأدوات الموسيقية، ويكون افيرماتيف يعني إخباري. يشترك هذا كامل في 3 في لافيزي لارغيمونتاتيف. فيزي ارغيمونتاتيف يعني حجاجية، لاتيز يكون شكل تاع النص كذلك حجاجي فيه لي زارغيمون. ونشوف هذا في توت le programme, tout le programme. Le projet numéro 2 فيه 2 séquences. La première تحكي le racisme ou vivre ensemble en paix. يكون dialogue، أغلب الأحيان يكون discours direct. وفي السيكونس numéro 2 يحكي على contre la violence à l'égard des femmes et des enfants etc. هذا يكون dialogue ou discours indirect. هذا في أغلب الأحيان راح نتعرفوا كيفاش في الكونجيغيزون و الفوكابولير راح نتعرفوا كيفاش نحولوا من ديسكور ديريكت ديسكور انديريكت. Le projet numéro 3 فيه 2 séquences. La première تحكي على protège la nature من la déforestation يعني تدمير الغابات و les catastrophes naturelles. يكون explicatif مع séquence 2 اللي تحكي على التبذير بأنواعه le gaspillage d'eau et d'alimentation. هذا هما les 3 projets. إلى هنا نكون قد وصلنا لنهاية الفيديو. إن أعجبكم لا تنسوا دعمنا، وألقاكم في فيديو قادم إن شاء الله.